درسنا قبل كده الكابلينجز وشفنا إن الكابلينجز دي عبارة عن mechanical elements لنقل التورك from one shaft to another shaft. النهاردة هندرس عن الكلاتشز ونشوف إيه اختلاف الكلاتش عن الكابلينج. Function of a clutch. الكلاتش برضو زي الكابلينج، عندي موتور سايد وعندي ريسيفر سايد، وده بيلف ب N1 وده بيلف ب N2، وهنا عندنا N1 تساوي N2، وفي الوسط هنا في كلاتش الميكانيكال إليمنت اللي احنا بنتكلم عنه. طيب ايه بقى موضوع الكلاتش؟ يبقى عندي درايفنج ممبر اللي هو الموتور، عندي الدريفن ممبر هو الريسيفر، وبوصل بينهم بكلاتش. الكلاتش يختلف عن الكابلينج في النقطة دي. لو الدرايفنج ممبر السرعة بتاعته زيرو يعني اوف، هيبقى الدريفن ممبر السرعة بتاعته زيرو. طيب لو الدرايفنج ممبر السرعة بتاعته كانت 1 يعني is on، الدريفن ممبر اللي هو الناحية دي could be on or off، يعني هو ده الاختلاف. يعني بمعنى آخر لو الموتور is on، الدريفن member could be on or off depending على الكونديشن بتاعت الكلاتش. لو كان ده coupling، لو الدريفن member is on لو الدرايفنج member is on لازم الدريفن member تبقى on، ده في الكابلينج. انما في الكلاتش ممكن الدرايفنج member يبقى on ولكن الدريفن member يبقى either on or off. مرة تاني، عندي driving member وعندي driven member اللي هو الريسيفر. الكلاتش يبقى اسمه engaged لو كان N1 is equal to N2، والكلاتش يطلق عليه كلمة disengaged لو كانت N2 تساوي 0، يعني الكلاتش is not delivering any power to the receiver side. The clutches could be classified into two main categories. أول category بنسميها positive clutches. تاني category بنسميها friction clutches. البوزيتيف كلاتش يعني كلاتش مش ممكن يحصل فيه سليب. الفريكشن كلاتش يعني كلاتش بيعتمد على الفريكشن في نقل التورك وبالتالي ممكن يحصل فيه سليب. دلوقتي هنبتدي ندرس أول أنواع البوزيتيف كلاتشز وهو الجو كلاتش. والرسمة اللي قدامنا دي بتوريني عندي شافت، ادي الدرايفنج ممبر، وادي الشافت التاني بتاع الدريفن ممبر، ونلاحظ مفيش أي كونكشن بين الدرايفنج وبين الدريفن. الدرايفنج ممبر عبارة عن فلانج اهي، وفيها جوز زي ما احنا شايفين هنا اهي الجوز بتاعة الدرايفنج فلانج، والدريفن فلانج اهي هي دي، وبرضو نشوف فيها ايه، نشوف فيها الجوز اللي قدامنا على الرسم. وعشان يحصل engagement لازم السلايدنج فلانج دي لازم تمشي في الاتجاه ده عشان تعمل ماشينج، تمشي في هذا الاتجاه عشان تعمل ماشينج او تدخل في الجوز التانية اهي زي ما احنا شايفين هنا. الجوز دي بتخش في الاماكن الفاضية هنا، والجو دي تخش في المكان الفاضي هنا، ويبتدي يحصل نوع من الكلاتشنج ويبتدي الباور يتنقل. نلاحظ ان في الوسط هنا حاجة اسمها سنترينج بوش، تشوفها هنا اهي سنترينج بوش اللي هي دي اهي تشاور عليها اهي الصغيرة دي عشان تعمل سنترينج للدريفن شافت. والكلاتش ده يشتغل ازاي؟ بان انا بعمل سلايدنج للفلانج زي ما شفنا السلايدنج فلانج اهي تخش
وبعد كده it could be separated. طبعا الكلاتش ده لو السرعات الدوران بتاع الدرايفنج ممبر عالية الكلاتش ده could not be engaged، مش هتعرف تدخل الجوز دي في بعض. عشان كده الجو كلاتش ده اللي هو a positive clutch سرعات دورانه بتبقى slow speeds مثلا 40 rpm 60 rpm not more than this. هنشوف فيلم. طيب هنشوف فيلم هنا. ده بيورينا قدامنا دلوقتي نوع تاني من البوزيتيف كلاتشز اللي ما بيحصلش فيها سليبنج ويسمى توست كلاتش. والتوست كلاتش ده زي ما انتم شايفين هنا عبارة عن درايفنج شافت دريفن شافت. هنا في فلانج اهي وهنا في فلانج، واللي بيربط بينهم هو تيس زي ما احنا شايفين هنا. ادي الكلاتش تيس اهي، ادي الاسنان بتاعت الكلاتش اهي في الدرايفنج وفي الدريفن. وطبعا الكلاتش ده الانجيجمنت بتاعته اسهل لان عدد اسنانه كترت، يعني ما بيقوش 2 جوز في الدرايفنج و2 جوز في الدريفن، لا ده ممكن يكون فيه 30 سنة 40 سنة، فالانجيجمنت هنا بتكون اسهل. والسنة هنا واخدة شكل الترابيزيوم ترابيزويدال تيس. هنا بنشوف التوست كلاتش اهو، وادي الموتور سايد وادي الدريفن ممبر. وهنا تلاحظ ان الاسنان زي الكلاتش اللي قبل كده، بس هنا الاسنان واخده شكل مختلف شويه، فيها كيرفتشر زي ما انت شايف هنا اهو، في كيرفتشر هنا اهو الكيرفتشر، والناحيه التانيه is straight. الكلاتش ده transmits power in one direction only، يعني في الاتجاه اللي مرسوم ده اللي انت شايفه اهو، في الاتجاه ده اللي انت شايفه الكلاتش كان ترانسميت باور، يعني الجزء الاصفر ده يقدر ينقل باور للجزء الازرق. لو حصل ان الجزء الاصفر لف في اتجاه عكسي ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان التيس will be disengaged. في السلايدز اللي فاتت شفنا اللي قلنا عليه positive clutches اللي هي بتنقل التورك without slip. دلوقتي نشوف نوع تاني اللي هو الفريكشن clutches اللي هي بتعتمد على الفريكشن في نقل التورك. في الرسم اللي قدامنا ده بنشوف منظر ادي الفلاي ويل اللي هي connected مع الانجن، وادي الكلاتش سايد او ادي الدريفن شافت، يعني هنا الدرايفنج ممبر كانت هي الفلاي ويل جايه من الانجن. وهنا بنشوف حاجه كده في الحته دي اهي، في الجزئيه دي بنشوف هنا في بليت بتسمى البريشر بليت اللي هي الصفراء، وبعدها في بليت تانية رفيعه هنا اهو اللي هي الفريكشن بليت، وده عباره عن قرص اسطواني سمكه رفيع، والماتيريال بتاعته او السيرفس بتاعه بتبقى متغطيه بماتيريال الكوفيشنت اوف فريكشن ميو بتاعها بيبقى عالي ويتنقل للتورك عن طريق الفريكشن. هنا بنشوف ادي البليتس اهي اللي احنا شفناها في الانيميشن هنا، دي بليتس السيرفسز متعامده مع الشافت اكسس. هنا بنشوف surfaces conical، يعني السطوح دي بتعمل انجل مع الاكسس بتاع الشافت. وهنا بنشوف cylindrical surfaces، يعني السيرفسز دي are parallel to the shaft. المهم كل الانواع دي
بتنقل تورك from driving member to driven member عن طريق الفريكشن، وبالتالي ممكن يحصل فيها سليب، ما هياش positive clutch. وعلى فكرة مفيش حاجة اسمها negative clutch. The clutch is either positive or friction clutch. ده منظر حقيقي للبليتس البليت اللي شفناها في السلايد اللي فاتت، اللي هي الفريكشن بليت. والبليت دي لما بتركب الفريكشن سيرفيس ده اهو بيبقى perpendicular للشافت اكسس. هنا بنشوف البليت، ادي الفريكشن ماتيريال، ادي الهب، splined hub يعني بتركب على الشافت بسبلاينز، يعني كأنها multiple keys اللي هي الجزء ده. وبعد كده بنشوف هنا في جزء ميتاليك، والجزء ده بيبقى رفيع جدا، وبعد كده عليه بتركب الفريكشن ماتيريال اللي هي الماتيريال دي، ودي الكوفيشنت اوف فريكشن بتاعها بيبقى هاي علشان يقدر ينقل التورك. وبعد كده هنا ايه الريفت ده؟ الريفت ده اللي بيعمل او اللي بيمسك الفريكشن ماتيريال مع البليت الميتاليك بليت دي. ادي الريفت اهو، دي مجموعة ريفتس بتغطي السطح، وممكن الفريكشن لاينر ده يتمسك في الميتاليك بليت باي بوندنج، يعني مفيش ريفتس خالص. هنا بنشوف في الرسمة اللي على اليمين ادي السبلايند هاب اهي، بعد كده ادي الميتاليك بليت، وادي الفريكشن سيرفيس او الفريكشن ماتيريال، وهنا نشوف في فريكشن لاينر من فوق وفريكشن لاينر من تحت، وبينهم بين الاتنين هنا اهو في ميتاليك ماتيريال اللي هي اللي كانت سودا قدامنا دي. فده منظر لفريكشن بليت في فريكشن كلاتش. ده برضو فريكشن كلاتش بينقل بالفريكشن، واسمه بليت كلاتش، يعني البليت السودا دي اللي احنا شايفينها is perpendicular للشافت اكسس. ادي الموتور سايد، ادي الريسيفر سايد، وفين الفريكشن بليت؟ الفريكشن بليت هي اللي هي دي اهي، من الناحية دي ومن الناحية دي. لو بصينا للأجزاء دي ازاي الكلاتش ده بيشتغل، عندي هنا جزء اهو هنشوفه دلوقتي. هنا عندي ادي الجزء ده، دي عبارة عن زي ليفر. الليفر ده هنجد عند النقطة دي، كويس؟ يبقى الجزء ده اهو لو بارت 5 دي لما تيجي ناحية الشمال وهنا في هنج، النقطة دي هتروح ناحية اليمين. لما دي تروح ناحية اليمين، لما دي تروح ناحية اليمين، السبرينج نمرة 4 دي will be compressed، والبليت والسطح 2 ده يبعد عن الأجزاء دي، يعني الكلاتش will be disengaged. يبقى أنا لما أزق في الاتجاه ده أهو، النقطة دي fixed، دي ترجع لورا، يبقى هنا هيحصل disengagement. طيب لو أنا عايز أعمل engagement للكلاتش، يعني الجزء ده لو أنا جبت الجزء ده في الاتجاه اليمين، النقطة دي عايزة تيجي يمين. طب هنا في سبرينج، السبرينج دي was compressed، فدايما السبرينج عايزة تاخد الفري بوزيشن بتاعها، يعني الكمبريشن ده عايز يتفك. فايه اللي يحصل for engaging the clutch؟ الجزء ده اهو هيجي يمين، فالنقطة دي هتحاول تبقى حرة انها تتحرك يمين، وبالتالي دي عايزة تروح شمال، يعني السبرينج هتفك الكمبريشن بتاعتها، فيبتدي السطح ده يروح ناحية الشمال، يبتدي يحصل engagement. لما يحصل engagement يبقى كل الفريكشن بليتس دي او الفريكشن بليت اللي هي دبل سايدد تبقى ممسوكة بين الجزء 1 وبين الجزء 2، ويبتدي التورك could be transmitted. عايز اعمل disengagement
أروح زائق الجزء ده شمال، النقطة دي تخش شمال، وهنا في هنج النقطة دي ترجع يمين، السبرينج تبقى compressed والسيرفسز تبقى released. طيب دلوقتي نشوف فيلم هنا. Most light vehicles use a single plate clutch to transmit torque from the engine to the transmission input shaft. The flywheel is the clutch driving member. The clutch unit is mounted on the flywheel's machined rear face, so that the unit rotates with the flywheel. The clutch unit consists of a friction-type disc with 2 friction facings and a central splined hub, a pressure plate assembly consisting of a pressed steel cover, a pressure plate with a machined flat face and a segmented diaphragm spring, and a release bearing and operating fork. The friction disc is sandwiched between the machined surfaces of the flywheel and the pressure plate when the pressure plate is bolted to the outer edge of the flywheel face. The clamping force on the friction facings is provided by the diaphragm spring. Unloaded, it is a disc shape. As the pressure plate cover tightens, it pivots on its fulcrum rings and flattens out to exert a force on the pressure plate and the facings. The transmission input shaft passes through the center of the pressure plate. Its parallel splines engage with the internal splines of the central hub on the friction disc. With engine rotation, torque can now be transmitted from the flywheel through the friction disc to the central hub and to the transmission. When the clutch pedal is depressed, the movement is transferred through the operating mechanism to the operating fork and the release bearing. The release bearing moves forward and pushes the center of the diaphragm spring towards the flywheel. The diaphragm pivots on its fulcrum rings, causing the outer edge to move in the opposite direction and act on the pressure plate retraction clips. The pressure plate disengages and drive is no longer transmitted. Releasing the pedal allows the diaphragm to reapply its clamping force and engage the clutch, and drive is restored.